سلام أملاك مساهم يهون صدرات زيابير كمير لهم أنا سلاميك زيابير المسكن خاصكم دما سلام كتكون لي تصفى يقبر مباركس نلومي حزالكم وزأخو تخطاتاليت لبولد زانتايا راهيلاويت هيوان تولى رئيس زلاتايا قدما يكفال ليديا والعسران سلسنا عامتيا ملكعا أزياز بقطي فرويع انتا ومتى ما أخليت خوينا صبر رأسها دما كاب كسادا حالفو أب حقا زورة دائم كوتاس لديا بدقا وصبا أطرح زي كونس قدحكا زي وداء لبونان تحت النانزل لوا حلال قوال هيوانيا ولد لديا نعا أطرح يوم ولدهم أدو لديا بدحريقن ولاد سلزأبيا كل جزي ناوب زيابر أملاخ بسألوت تلمن نبرات أبو لديا دما نبعالت بيتو أجيخ فتوتي كلنا أملاخ فقار سلزقنا تصفايت أورزي حدا معالتي كهبن نايم كاوخا ألاتنا ندو لديا قالي كندي شحت كون لنا اندابل زبرات عنيرو لديا خولدا حنت سلازخونات ازيا حنققتي زدليتو زمالولا صبقا سدرايوم زلوا حدا معلت غنا لديا قال 17 عامت مسكونات ادي اب زي تصبيتو بحدغا مكينا كابز عالم موت تفليت لديا نبو اندما حزن كبيدوم مصنعنا ابيو لديا ماماي سلمنتاي دا يخرج له زيبلو هندوت مفللاي بدحري برهان غزانا صليتو سلمنتاي ماماي مشل خلكي برهان كي ابا خير يعني تبلنا نيركي سلمنتاي دا ابا كير اخي كابا يرحقي باباي نافيقك حما قالو مشل خلكا اي كتبلي نيركي حجد انا بيرحقي اندابلت امري رانا بعد نزيز سمعه ابو ليديا وشط مليسو تتنكفه دمص زيبلو نبعات እና ዛሬ لليديا قالو حقوف بلامو ليديا او حقوف ولادي اخوينا بخيات تفقفقت أبو لديا دما حزنو أو وشتو قبيرو نقالو خد أنانا إنا تقالسا أجيخو بازا قالي أجيخي كلنا يقزاير فقادي كلاتنا نبرتي كنا نزا قالي كي تحمي نبعاتي أخلكي نسخي خزلخني ندابلا بقواهي بلا حزن ولادي تقا خبيد انتقنا قنكعا نزقات أمام كلو دحري بزوح أوارح فقادي قزاير مخانا آمينوم نسانا بقاند فقري إنا نبرو كاللو لديا أزيان فعتو تمهاريتيا بحزن مغنيات جن تمرت قارئ أصل زنبرات حدا معلتي أبصالون كفيلا مصحفنا جلسات كلا أبو آدم أبطقا كفيلو أتذكرنا تمتا لديا قالي إلو سوى عمو لديا أنا وقلح بمبال دما أبيت باباي بلتو انتاي دي خبلك دلي تقالي إلو يقتصل مالتيو نلومي حزالكم وزأخ مدب زيات مسل نيرا أبقى صالي بخلق كفالك سعن الراغب سسنا معهم